خرج زهير، خرج خرج خويا. اصبر. انا ما كملت، ما بديت، مازال مخليين مراد الصور، مازال خويا خالد درارني ربي يطلق سراحه، رشيد دكاز، سامي درنوني، ان شاء الله خوتنا اللي راهم في الحراج، الناس كاع اللي راهم في السجون ربي يطلق سراحهم. على كل حال حنا دخلنا على مبدا ونموتوا على المبدأ. الموقف تاعنا ما يتغير. هذا نضال سياسي، رانا نضحيو على جلال البلاد، وان شاء الله بربي يكون تغيير، وهذه هي. والثورة مستمرة. ثورة مستمرة وسلمية. ونناضل سلمية سلمية. سنسير سنسير حتى يحدث التغيير. سنسير سنسير حتى.